كاش الفلوس. الله غالب، انا مارين مرحلة تاع جحيم. كي قلت لكم كنا قادرين شهر نوفمبر ما خلصت الخدامين، انا ما عندي ما نخبي عليكم. 31 اوت 2017 الخزينة العمومية كان فيها 50 مليار دينار لا اكثر. 14 اوت، 14 septembre pardon، كان فيها 360 مليار دينار. تدخل شوية تاع الضريبه، لكن باش البلاد تحتاج 200 مليار دينار على الاقل باش تمشي شهر. نحمد ربي اللي مازلنا واقفين، نحمد ربي جبنا لكم حل باش نكملوا نمشوا لقدام. السياد لا كان سلفنا وجبنا لكم le FMI، يقول لك نحي عليا، عطي القليل، عطي له 200 دورو ونحي عليا الباقي. Nous sommes en retard, oui madame, parce que quand il s'agit de demander la dépense, vous êtes en tête. Vous l'avez fait en retard, vous avez payé. هذا كله يعرفكم الشعب. 1000 مليار دولار، 1000 مليار دولار، قلنا للشعب وين راحت. النفاق، النفاق السياسي، النفاق السياسي انتهى وقته. سيد الرئيس، السيدات والسادة النواب، الشعب اللي راه يسمع فينا ماهوش يسمعكم. السيد الرئيس، السيدات والسادة النواب، نجيكم الآن لقضية الدعم العمومي. خرجت بعض الأنباء وجاءت بعض التدخلات اللي قالت الدولة رايحة تتخلى عن الدعم العمومي. أريد أن أكذب هذا.